ما أمر المتهم بإحالة 100 هذا سؤال آخر، سؤال مستقل. نعم. أي. عندما أمر المتهم بإحالة 148 شخص من أبناء الدجيل، هل دققت أعمار جميع المحالين على محكمة الثورة؟ وعندما صادق أيضا على تنفيذ حكم الإعدام بال 148، هل دققت أعمار جميع هؤلاء ال 148؟ إذا كان نعم أجاوب. أنا يعني المحامين يجوز يتضايقون لأنه يفصلوها على القانون، أنا لا، أنا ما ضايق لأنه يهمني شعبي يطلع على الحقيقة مثل ما هي. أعطيكم فرصة وأسئلة لا علاقة لها. أعطيكم فرصة يا إخوان، أعطيكم فرصة. هاي تفاصيل من صلاحية رئيس الدولة. مع ذلك ما ضايق منها. إذا كان الدستور يلزم مجلس قيادة الثورة بأن يطلع على السؤال اللي سألته، نعم، فيطلع، وإذا كان لا يلزمهم لا يطلع. نعم. باعتبارك عادة حكم وظيفتك السابقة باعتبار رئيس الدولة والقائد العام للقوات المسلحة، من يرفع لك طلب بالمصادقة على الإعدام، حسب رأيك بأنه عمر المحكوم عليه أدنى عمر جد حتى يعتبر نافذ هذا الحكم بحق هذا الشخص المحكوم عليه؟ إذا السؤال على بالقياسات الدستورية والقانونية العامة، نعم، لا يحكم على الإنسان. هيك فهمي. نعم. هذا يعني بالقانون مو بروفيشنال مثل ما يقولون التعبير الإنجليزي، وإنما رجل يعني طالب قانون وجينا إلى الدولة العراقية وتعلمنا منها اللي تعلمناه. نعم. وتعلمنا من إخواننا القانونيين الآخرين لما نحضر ندوات أو مناقشات. نعم. إذا ما يكون الشخص كامل الأهلية لا يجوز الحكم عليه بأعلى حكم. نعم. فهمي؟ نعم. فهم الأخلاقي والقانوني. نعم. لهذا. نعم. لأنه هو إن لم يكن كامل الأهلية لا يستطيع أن يتخذ قرار مسؤول كامل المسؤولية العامة. نعم. فإذا ممكن أن يحكم عليه أحكام أخرى، بدليل أنه أكو جهة إصلاحية، يعني أكو غير السجن العام سجن للأحداث. نعم. في أحكام أخرى. أما كامل الأهلية فيحكم. ايش قد كامل الأهلية؟ كامل منصوص عليه في القانون. كامل الأهلية يعني ايش قد بالعمر القانون حدد؟ حكيت بالقانون. نعم. مفهوم. ايش قد العمر بالسنين؟ سنين. أنت أسألك ايش كثر العمر كامل الأهلية؟ أنا اللي أسألك. لا أنا اللي أسأل. أنا أجاوبك. هاي قضية قانونية، ما أجاوبك بالقانون وسياسية. المادة 79 عقوبات من قانون العقوبات. نعم. تقول تنص لا يحكم بالإعدام على من يكون وقت ارتكاب الجريمة قد أتم 18 من العمر ولم يتم 20 سنة من عمره. أتم 18 بعد هاي زايدة ولم يتم. لا مو هذا قانون. أنا فهمي. أي فهمي عندما يقول نعم يكون قد أتم نعم ولم يتم، هذه شيء يعني زايدة تخفيفي. نعم. لا واضح النص، يعني أنت سألتني جاوبتك هسه يعني. نعم. إذا عندك سؤال آخر. نعم. هل تعلم كان هناك أحداث من ضمن 148 تم الحكم عليهم من قبل محكمة الثورة بالإعدام وتمت المصادقة على تنفيذ حكم الإعدام من قبلك؟ هل تعلم؟ يابا أنا ترى. نعم. أنا أريد جواب، لا تقول لي إيه يعني إيش عندك جواب قوله. أنا عراق صغير أحكم بالإعدام ما أسويها لو تنشل عيني. نعم. نعرض عليك
هوياتهم وتولداتهم. صدقك بلي ما وكذلك عن الهويات هذه هذه هوياتهم وتولداتهم. هذه مزورة. وحتى لا حتى مزورة نعم. إذا قلت مزورة من حقك ولكن أنا أعتقدها مزورة. اقرأ الأسماء العفو أستاذ، قبل أن أقرأ الأسماء أجاوب على كلامه بأنه هناك كتاب صادر من النفوس أحوال المدنية. شو وقت؟ نعم. شو وقت؟ هذا الوقت. هاي. نعم بناء على كتاب. نعم. هاي الوقت تريدني أصدق بكتاب؟ ما تصدق هذا موضوع والجنسية هوية أصلية هذه. نعم. نعرض اسم